لما الويش يفلق من الضحك. ابو البهاليل. بهاليل ولد ليل ابو البهاليل. يرزق بهاليل ولد ليل الشهير بأبي البهاليل 5 من الصغار، فيلقبهم جميعا بهاليل. بهاليل في العاشرة من العمر يعمل قفاصا، يبرع في تصنيع أقفاص فاكهة الحواضر والأسرة المتينة من جريد النخيل للقادرين من أبناء تلال. بهاليل النجار يصغر أخاه الأكبر بعام، يعمل في نجارة الأيمة في حضر ريحانة. بهاليل الحداد يعمل صبيا لدى يجود الحداد، ينفخ الكير وهو في الثامنة. بهاليل الخواص يعمل مع الأم بهاليله أعمال الخوص من مقاطف وأطباق وما زال في السابعة. بهاليل الراعي يمتلك قدرة على التأمل والحلم، لا يملكها شيوخ التلال من عمله في راعي الأغنام في السادسة من العمر. ينادي أبو البهاليل: بهاليل! فينظر الجميع إلى الأب. يكرر صغار التل خارج خيمة البهاليل النداء على البهاليل: بهاليل بهاليل بهاليل! فتأتي إجابة البهاليل على المنادي: أبه مين أبه مين أبه مين، حتى يغادروا إلى أعمالهم. لما الويش يفلق من الضحك.